السلام عليكم. اليوم راح اشرح لكم في السناب شوت طريقة كيف تعرف اذا كان احد حاذفك من اضافة. مثلا في بعض الناس اذا اضفته يحذفك من الاضافة او يلغي الاضافة. انا راح اعلمك او راح اوضح لك كيف تعرف بكل سهولة. نروح على الرسائل تحت، نروح على سناب شات، نروح على الرسائل تحت. هنا تشوفون كل هذول اللي انا ضايفهم. تشوفون الكاميرا، صورة الكاميرا قدام الاسم او ال user، هذول ضايفهم، هم ضايفيني، يعني انا اتابعهم ويتابعوني. طيب راح ننزل تحت، ننزل تحت نشوف مين اللي ما يتابعني. راح ننزل نشوف، راح تظهر علامة الشخص اللي ما يتابعني. هذول كلهم متابعين، متابعين وتابع. ننزل تحت شوف، شوف ما كلهم يتابعون. ايوه هنا هذا اللي عنده X قدام X، هذا ما يتابعني بس انا اتابع. نروح نشوف غيره. وهذا بعد اللي قدام X، هذا قدام ال user حقي X، هذا ما يتابعني، حاذف الاضافة. فهذه هي طريقة مثلا كيف تعرف اي واحد حذفك او يتابعك. بس شكرا.